من الدولة الإسكندنافية الأغنى والأغلى والأجمل. مساحات واسعة لم تعبث بها أيادي البشر، تجعلك ترى بين جبالها وتضاريسها عظمة الخالق عز وجل. بلد النصف مليون بحيرة. رحلتنا الجديدة رح يكون فيها جمال من النوع المركز، ورح نعيش فيها مع بعض أجمل المغامرات. البلاد اللي كانت موطن الفايكنج قديما، والدولة اللي فيها أكثر من 450 ألف مسطحة مائية. بلاد الجليد والشلالات والأنهار. Ladies and gentlemen, welcome to Norway. قبل ما نبدأ هذا الفيديو حابب خبركم انه هذا العمل برعاية شركة سمارت ترافل جو للسياحة في النرويج. لأي حدا مهتم يزور النرويج بهدف السياحة بيقدر يتواصل معهم. راح احط لكم رابط حسابهم بالانستغرام بصندوق الوصف. اعطونا لايك واشتراك بالقناة ويلا نبدأ المشوار. مشواري بدأ من وصولي للعاصمة النرويجية أوسلو، ومثل كل عاصمة مركزية راح تلاحظ التطور العمراني وزحمة المدن بطريقك. وطبعا القصر الملكي ومبنى البرلمان النرويجي موجود فيها. في حال قررت تجي سياحة على النرويج وبتتقن اللغة الإنجليزية، فهذا كافي لأنك تتفاهم مع أهل البلد. ببساطة لأنه 86% من النرويجيين بيحكوا إنجليزي بطلاقة. أوسلو حصلت عام 2003 على جائزة المدينة المستدامة. بعام 2007 حصلت على المرتبة الثانية للمدن الخضراء والأكثر ملائمة للعيش حول العالم. ومعلومة ممكن كتار ما بيعرفوها إنه جائزة نوبل السنوية تتسلم بهاي المدينة. وبأوسلو كانت سيارة الشركة السياحية عم تستناني لنتجه إلى الغرب النرويجي، ويلي فيه أماكن صنفت من أجمل بقاع الأرض. وحسب برنامجنا كانت الوجهة الأولى طريق ليزي بوتنفاين. هذا الطريق يكاد يكون الأغرب حول العالم، بيمتد بطول 30 كيلومتر بشكل متعرج ومنحدر على ارتفاع حوالي 1000 متر عن سطح البحر. هذا الطريق بيكون مسكر تماما في فصل الشتاء، لكن بالصيف بيزوروا حوالي 120 ألف سائح كل سنة. أبشع شي حسيته خلال مرورنا بهذا الطريق هو الدوار اللي حسيت فيه بسبب كثرة المنعطفات والضغط الجوي، بس فعليا بأعلى نقطة كنا ماشيين بين الغيوم حرفيا. وقبل وصولنا لهذا الطريق مرينا بمنطقة كانت أشبه بتضاريس وطبيعة أيسلندا، وطبعا وثقت لكم جزء من مناظر هاي المنطقة الساحرة. أسفل طريق ليزي بوتنفاين كان بانتظارنا مضيق رائع يدعى ليزي فيو، وهو واحد من أجمل المضائق البحرية في النرويج. وقت وصولنا كان الجو ماطر، ولكن المنظر كان مدهش. الغيوم منخفضة والشلالات محيطة بالمكان من كل جانب. وبما أنك بالنرويج الأمطار ما لازم تمنعك من الاستمتاع بالأجواء والمناظر المحيطة، لأنه الجو ماطر أغلب الأوقات صيفا شتاء. ومن هذا المضيق كان لازم نطلع مع سيارتنا بالعبارة
لنوصل لوجهتنا ومغامرتنا القادمة، وهو الطريق لأحد أهم المعالم السياحية في النرويج. لحظة، رحلتنا ما خلصت، بس قبل ما نكمل رحلتنا سوا بتمنى من كل حدا عم يشوف هذا الفيديو يفتح حسابي على انستغرام، وإذا عجبه المحتوى يتابعني. أنا بالأصل مصور فوتوغرافي قبل ما أفوت بعالم صناعة الفيديو، وكنت وثق رحلاتي من خلال التصوير الفوتوغرافي فقط. هاد غير إني بنشر كواليس الرحلات والتصوير على الستوري. يا ترى رح نقدر نوصل لل50,000 مع بعض؟ وبعد ليلة قضيناها بالأوتيل على الضفة الثانية من المضيق، انطلقنا صباحا بالسيارة، وكانت وجهتنا لأحد أشهر مناطق الجذب السياحي بالنرويج. وهي المنطقة هي عبارة عن منصة صخرية تشكلت بسبب عوامل طبيعية على مدى سنين طويلة، وهي مقصد لآلاف السياح حول العالم بالرغم من صعوبة الوصول إليها، واسمها بريكستولن. ما في مسار للسيارات بيوصل لهي الصخرة، ولهذا السبب كان لازم نركن السيارة في نقطة معينة ونكمل سيرا على الأقدام. مسافة المشي كانت لحوالي 4 ساعات تقريبا بين الجبال، وبطرقات كانت صعبة جدا بأماكن وأسهل بأماكن تانية. ولأي حدا حابب يزور هذا المكان، حابب خبرك انه هذا رح يكون اختبار حقيقي لتعرف اذا لياقتك لسه عالية. لكن جمال المناظر حواليك، الجبال والينابيع والأنهار وأشكال الصخور رح تنسيك التعب أكيد. في شي لفت نظري بيستحق الذكر، انه طول الطريق ما شفنا اي اوساخ مرمية على الارض. مستحيل تلاقي عقب سيجارة او كياس نايلون على الطريق، مع انه من سابع المستحيلات توصل اي عمال للبلدية او التنظيفات لهي المناطق. وهذا اذا دل على شي فهو بدل على رقي السياح يلي مارين بهذا الطريق. فكل واحد فيهم بيحمل قمامة معه لحتى يشوف اقرب مكان لرميها، وهذا الشيء ما بتشوفه فقط بهذا المكان وإنما بعموم المناطق السياحية في النرويج. وبعد مسار طويل تخلله عدد درجات لا تعد ولا تحصى، كانت لحظة الوصول المرتقبة. باللحظة يلي وصلنا فيها نسينا التعب تماما، وكانت المفاجأة بالمشهد. حوالي 350 ألف كيلومتر مربع هي مساحة النرويج، بيسكن فيها حوالي 5.5 مليون نسمة فقط. رحلتنا بالنرويج ما كانت ضمن الأرياف فقط، وإنما كان للمدن نصيب أيضا من هاي الرحلة. وواحدة من أجمل هاي المدن كانت مدينة رائعة تدعى بيرغن، وتلقب بعاصمة الغرب النرويجي. فيك تعتبرها نقطة انطلاق مناسبة جدا للأرياف والمناطق السياحية الغربية، في حال ما كنت حابب تنطلق من أوسلو وحاجز على مطار بيرغن. البيوت الملونة بألوان الطيف المدهشة هي أول شي جذبني لهي المدينة الرائعة.
فبمجرد وصولك لهي المدينة رح تكون الواجهة البحرية لإلها مزينة بهي البيوت الرائعة. تحيط ببرغن 7 جبال بتقدر تطلع عليها بوسائل مختلفة، مثل هذا الجبل يلي طلعنا عليه بواسطة التلفريك. ومن فوق رح تقدر تشوف نظرة بانورامية رائعة على المدينة. كمان من أشهر معالم هاي المدينة هو سوق السمك يلي بيتوسطها، يلي يباع فيه أفخر أنواع الأسماك الطازجة والمأكولات البحرية. وكانت زيارة هذا السوق فرصة مناسبة لتجربة أحد هاي الأصناف، وفعلا كانت لذيذة. مع حلول المساء وبدون أي ترتيبات، ومن حسن حظنا بنفس اليوم اللي وصلنا فيه على برغن كان في المهرجان السنوي للألعاب النارية، وهي كانت فرصة رائعة لأنقل لكم الأجواء الليلية بهذا اليوم المميز عبر اللقطات الجاية. ولهون رح ننهي الجزء الأول من توثيق هاي الرحلة النرويجية المميزة، حتى ما تحسوا بالملل وتكون مدة المشاهدة طويلة، لكن بوعدكم انه لسه في مناطق مدهشة رح تشوفوها بالجزء الثاني ان شاء الله. ولهيك بتمنى من كل حدا حابب يتابع الجزء الثاني يشترك بالقناة ويفعل زر الجرس لتوصلوا الإشعارات فور رفع الفيديو. كل شي شفتوه بهذا العمل هو عبارة عن مجهود شخصي من إعداد وتصوير ومونتاج لأكثر من 2 شهر عمل، لهيك بتمنى لا حدا يبخل بدعمي باللايك والتعليق إذا عجبكم محتوى الفيديو، لأن تفاعلكم بيفرق كتير. وتابعوني على انستغرام لتعرفوا كل شي جديد. إلى اللقاء.